هذيك نتاعيا على بالي ونعرف صلاحي، غيرها وخلافها ما نقبلهاش. يا وهي ربحي وراس ماليا، وهذيك يسموها تاعيا، وبكنوز الدنيا وما بدلهاش. قدام قدام قدام. هناك حاجة غريبة في زبيب. لا لا، فيها طيب. طيب. طيب إيه. وحي بنا ما هو هندي، جاي بين الهندي بين اليمني بين شوية تاعنا. مش normal، مش normal. تسلم ايدك ما اطيبه ما شاء الله. ما شاء الله، الله يخليك، شكرا. هم يقولوا بالفلسطيني زاكي، كثير زاكي. هذه مش بيبي بنين هذا. خليني نقولها لك الاكل. شوفوا هذا اسمه هذا منسف. هذا منسف، مقلوبة لحمة. مقلوبة، هذه مقلوبة لحمة. وهذا مندي، أنا ديت حاجة اسمها مندي، مندي دجاج. مش normal بنين، مش normal. ميل على بلدي لا تشوف كيف البحر بيضحك، لا تشم تراب بلادي وترسم أحجار ومجدك. ميل على بلدي لا تشوف كيف البحر بيضحك.